الجزيرة. باهي نطلعوا طول شارع باب جديد. باب جديد هاي نوصلوا باب منارة. باب منارة. باهي لهنا معناتها. ندخلوا باب منارة على اليسار. باب منارة على اليسار. Donc باش تطلعوا على داخل انت. ندخلوا نهج المر مقابل عزيزة بالضبط. النهج اللي مقابلها. النهج اللي مقابلها. ندخلوا فيه. باهي ندخلوا فيه هكا اعمل هكا نهج. ندخلوا فيه نلقاو فما قوس صباط. صباط تاع جنب. ندخلوا تحته. الصباط تحت الصباط. ندخلوا تحته. الباب الاخر على اليسار، الباب الازرق. واضح، الباب الازرق على اليسار. Donc نحن باش ندخلوا بال car باش نحطوا احتياط لهنا. واضح. D'accord car احتياط. باش تمشيو انتوما مترجلين. D'accord هاتاكش اللي تدخل نهج اللي مقابل عزيزه الصباط باش تمشي المكان المهم. واضح. باهي فما مجموعة من الاحتياط باش نمشي معاك مترجل باش تطوق الجهة الخلفية خاطر أكيد فما حوم وزنيقي عندي. أيوة هي بيدها الدار فيها باب من تالي. بالضبط، donc باش تحط من الجهة الخلفية ومعك موتورات ماذا بينا كي نوصل المكان المهم يسكتوا بطبيعتهم باش ما على الحس ويقعد يعزز غاديك هي والسيارة الأخرى تاعنا النشل. زوز موتورات دورية النجدة هما بطبيعتهم موجودين زوز دوريات على شارع باب البنات والاحتياط لهنا. تدخل انت معك وحدات المدينة وتنطلقوا bon courage. هاي برا هاي خذ حمزة. نسيت شكون؟ باب اسمع صاحبتي شكون؟ هاي خذ امشي. هنا فما حتى راس الغاز. ها يا بابا ها والله طيب عشية والله لا عندي حد. هذا بتاع شكون؟ تدخل يصور. شنو؟ فودكا والدنيا هكا الفودكا هذيك هبط ايه باش نشرب فما ها برشا وسخ. What? هذوما سارقين من وزارة الداخلية. الداخلية. هذوما سارقين من وزارة الداخلية. ما تسرقوهم من الشارع وجيبوهم هون. هذوما بتاع وزارة الداخلية. لا جابوهم في ال couvre-feu بتاع عزيزة راه خلوهم عندهم. والله العظيم ورحمة يا اخي اللي يسرق يجي يخبي عندك انت لهنا. يزي يا مرأة. والله بتاع عزيزة والله برا عيط برا عيط برا عيط. كلموا جي. طلعوا كرفة. يزيك حديد برا برا برا. تبي كيف هاي. باش تكرمك. هاي سايسو هاي هكا شو هذه روضة معناتها روضة ويلعبوا في القمر باش نفهم. معناتها روضة non déclarée وبجنبها يلعبوا في القمر. ضو هوني بربي. هذه كوجينا زاد. معناتها نعاود فرقنا نذكروا العباد هذه روضة بجنبها بالضبط يلعبوا في الميسر ومعناتها فرد بنية فرد بنية الميسر اللوطة وال premier étage ال crèche وروضة الصغيرات non déclarée في ال noir كما نقولوا. وذكروا اللوطة معناتها جميع الموبقات موجودة. كل شيء موجود، مخدرات، خمر، ميسر. رجل هز تليفون وانت في البيت. ليش؟ لا ما.